Hi and welcome to a new episode of your weekly medical TV show on Alkarma TV, White Coat. Before we start off today, from the White Coat team, we hope that you all had a happy, blessed, and safe Thanksgiving this year, especially with the coronavirus is continuing its spread across the world with more than 60 million cases confirmed and in more than 190 countries and more than 1.4 million deaths. The virus is surging in many regions and countries that had apparent success in suppressing the initial outbreaks. The virus is always seeing infection rise again, so in the first segment, we'll cover the latest updates of COVID-19, promising treatment and vaccine. In the second segment, we are going to talk about the most important indicator for your mental health, which is sleep. We'll be going over all kinds of sleep disorders in adults and kids in all lines of treatment. We'll talk about insomnia, sleep apneas, night terrors, sleepwalking, and sleep inerrances in kids. Today's topic is very important because it represents a problem for 1/3 of the whole entire population. It's a very common problem, but the good news, it's treatable. And in the second segment, I'm hosting one of the outstanding psychiatrists in Southern California, Dr. Aneel Sharma. For interaction with the program, send in all your questions and concerns regarding today's topic to our official Facebook page, White Coat Alkarma TV. Or if you want to interact with my guest directly today with any questions, you can call the numbers that will be shown on the screen at any time during the episode, and we'll be more than happy to answer all your questions. To keep up with us, follow our Facebook page, White Coat Alkarma TV, or follow us on Instagram on White Coat Alkarma. And to watch our latest episode, please subscribe to the YouTube channel Alkarma TV, and please activate the notification bell. أعزائي مشاهدي قنوات الكارما في كل مكان في العالم، بحب أرحب بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم الطبي الأسبوعي على شاشات قنوات الكارما وايت كوت. قبل ما نبتدي بحب أتمنى لكل الناس بالتحديد اللي عايشين في أمريكا الشمالية سواء الولايات المتحدة أو كندا بعيد شكر سعيد، في نفس الوقت إنه يبقى سيف وآمن، لأنه زي ما حضراتكم شايفين في معظم العالم عدد حالات الكوفيد 19 أو كورونا فيروس بتزيد بشكل كبير جدا، بعد خصوصا بعض الدول ما نجحت ان هي زي ما بنقول to flatten the curve او ان هي ترجع يعني تسيطر على الوباء بشكل كبير، وخصوصا بعض الدول في اوروبا. ابتدينا نشوف سبايك تانية او ابتدينا نشوف زيادة تانية في اعداد كوفيد 19 بشكل كبير جدا. طبعا زي ما بقول انه كلمة الموجة التانية اللي بنسمعها كتير لا تنطبق على الولايات المتحدة الامريكية، لانه احنا لسه في الموجة الاولى، لانه للاسف ان احنا ما كانش في سيطرة بشكل كبير جدا، ما قدرناش نقلل الارقام. وبالتالي التزايد الفظيع اللي حاصل في اعداد كوفيد 19 زي ما بقول التجمعات طبعا ليها سبب كبير فيه، ولكن زي ما بقول الكويس في الموضوع انه اخيرا بدأنا زي ما بنقول كده نشوف نور في نهاية الطريق، وهو اللقاحات. بدأنا كمان نشوف علاج جيد بشكل كبير جدا. هنتكلم على كل ده النهاردة. هنتكلم على اخر العلاجات المتوافق عليها اللي هو الانتي بودي كوكتيل زي ما بنسميه، او اللي عاملاه شركة ريجنرون واللي اخده الرئيس الامريكي دونالد ترامب. هنتكلم كمان على نجاحه وانه اخيرا اخد حاجه اسمها الامرجنسي يوز ابروفال او اوثرايزيشن من الاف دي اي، وهنتكلم كمان يعني ايه الكلام ده. هنتكلم على الريميدي سيفير اللي بقالنا شغالين بيه فتره. هنتكلم كمان على الثلاث لقاحات او اشهر 3 لقاحات موجودين دلوقتي، واخر واحدث الابديتس فيهم ايه الاخبار. زي ما بنبتدي معاكم في كل حلقه بنعمل بريفنج سريع او ملخص سريع لكل اللي حصل في الاسبوع اللي احنا ما كناش فيه مع حضراتكم. وكالمعتاد حلقه اول الشهر اللي هي الحلقه الجايه بنخصصها كلها لكوفيد 19. هنتكلم بالتفصيل على الكلينيكال ترايلز في ال3 تطعيمات. هنتكلم كمان على قد يكون بدايه فايزر اوريدي، التطعيم بتاع فايزر بيتاخد على الحلقه الجايه. هنشوف لو احنا كفرونت لاينرز اخدناه، فاكيد هكون اخدته. يعني هحكي لحضراتكم ايه اللي حصل. كمان بفكر ان احنا نصور الجزء بتاع التطعيم ده لايف واوري لحضراتكم قد ايه حقنه التطعيم هتبقى صغيره جدا، يعني قد ايه فكره الاستورج بتاعها عامل ازاي، ولو في اعراض جانبيه ولا لا. هنتكلم في كل ده
مع بعض المرة الجاية في الحلقة اللي بنخصصها كلها بالتفصيل لكوفيد 19، وهيبقى معانا ضيوف كالمعتاد من الكاليبرز الكبيرة اللي احنا تعودنا ان احنا نجيبها مع حضراتكم. الجزء الثاني النهاردة في الحلقة يعني جالنا طلبات كتيرة جدا على مشكلة النوم والأرق تحديدا، وجالنا كلام كتير طبعا مع اللوك داون اللي موجود، مع زيادة القلق والتوتر مع كل اللي حصل حوالينا. طبعا في مشاكل كبيرة جدا في النوم هنحاول ان احنا نناقشها النهارده مع حضراتكم. وعلى فكره لما بنقول مشاكل النوم بشكل عام مش بنتكلم بس على الارق، الحقيقه النوم هو واحد من اهم الانديكيتورز للمنتال هيلث او للصحه النفسيه بتاعتك. عاده لو بتنام كويس يبقى صحتك النفسيه جيدة بشكل كبير. هنتكلم على مشاكل النوم كلها في الكبار والصغيرين، ولما بقول مشاكل النوم ما بقصدش بس الأرق، ولكن بقصد كمان مشاكل النوم التانية، وتحديدا مثلا زي المشي أثناء النوم، في بعض الناس بتعاني من ده. الأرق طبعا يأتي على رأس القصة دي، بعدين المشي أثناء النوم، التبول اللا إرادي للأطفال أثناء النوم، الأحلام المزعجة اللي بتيجي للأطفال أثناء النوم برضو نتكلم فيها إزاي بشكل كبير. حاجة مهمة تانية السليب أبنيا اللي هي التوقف التنفس أثناء النوم، هنتكلم مع حضراتكم والحلول وآخر طرق العلاج في الكلام ده كله. في الجزء الثاني هيشرفني ان يكون معايا واحد من افضل الاطباء الموجودين في جنوب كاليفورنيا، دكتور انيل شارما، هيتكلم معانا عن مشاكل النوم. كالمعتاد هيسعدنا ان احنا نستقبل اسئله حضراتكم في اي وقت من توقيتات البرنامج. زي ما شايفين حضراتكم الرقم اللي قدامكم من داخل الولايات المتحده، بتبقى في ارقام تانية من خارج الولايات المتحده على اساس تتواصلوا معانا، ونقدر الرقم اللي ظاهر قدام حضراتكم دلوقتي، ونقدر ناخد كل اسئله حضراتكم على الهواء. الدكتور شارما معانا النهارده، وفي نفس الوقت ربنا يقدرنا ونقدر نجاوب معظم الاسئله دي. بعتذر لانه في احيانا بيجي لنا كميه اسئله رهيبه جدا كمان بعد البرنامج. بعتذر لكل اللي ما بنقدرش احيانا نرد عليهم، ولكن يعني خلال الفتره الجايه ربنا يقدرني وارد على كل المسجات اللي لسه ما تردش عليها. حاجه تانية مهمه جدا، انه زي ما بقول دايما باكد على خصوصيه الرسائل اللي بتجيلنا على صفحتنا الرئيسية. زي ما انتم عارفين دلوقتي تقدروا تتواصلوا معانا عن طريق صفحتنا الرئيسية على الفيسبوك وايت كوت. تقدروا تبعتوا لنا كل الأسئلة اللي انتم عايزين تسألوها، وبأكد على خصوصية الأسئلة دي. زي ما شايفين حضراتكم دي الصفحة الرئيسية بتاعتنا، تقدروا تبعتوا لنا كل الأسئلة اللي حضراتكم عايزين يعني تسألوها وخاصة بموضوع الحلقة. كمان تقدروا تبعتوا لنا على صفحتنا الرئيسية على الانستجرام وايت كوت الكارما. تقدروا تحطوا كل تعليقاتكم على الصورة بتاعة الحلقة أو الاد بتاع الحلقة، وهنرجع نرد على حضراتكم. منصة مهمة كمان اليوتيوب، تقدروا دايما تعملوا سبسكريبشن للقناة بتاع قناة اليوتيوب بتاع شبكة قنوات الكارما زي ما قدام حضراتكم، وتقدروا تعملوا سبسكريبشن وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لحضراتكم أحدث الحلقات من برامج الكارما بشكل عام. وكمان لو عايزين تشوفوا أحدث الحلقات الخاصة ببرنامج الطبي وايت كوت، تقدروا تدخلوا على البلاي ليست بتاعتنا وتشوفوا كل الحلقات اللي عملناها معاكم. بنعمة ربنا تعدينا عدد كبير جدا من الحلقات، ناقشنا عدد كبير جدا من الموضوعات. تقدروا أي موضوع تحبوا تعرفوا عنه أكتر هتلاقوا معانا على البلاي ليست بتاعتنا. الموضوع ده زي ما بقول على مدار 3 سنين تقريبا بنستضيف أفضل الأطباء الموجودين هنا في الولايات المتحدة عشان يفيدونا بخبرتهم بشكل كبير. زي ما بقول حلقة النهاردة هنحاول نغطي فيها الأبديتس بتاعت كوفيد 19، والجزء الثاني هنتكلم على مشاكل النوم اللي زي ما بقول موضوع مهم جدا. تلت عدد سكان العالم بيعاني من مشاكل في النوم زي ما أنا قلت بأشكالها المختلفة. ربنا يدينا حلقة مختلفة، مستنيين تفاعل حضراتكم، لأنه عشان نطلع كل حلقة من مصادرها الموثوق فيها ده بياخد مننا مجهود كبير جدا. عايزين مساعدة حضراتكم في توصيل المجهود ده لأكبر عدد من الناس عن طريق دعمنا على السوشيال ميديا سواء فيسبوك أو انستجرام أو اليوتيوب. فيلا بينا نبتدي فقرات برنامجنا النهاردة من وايت كوت.
So there's a condition called amblyopia, and that's the case in which even with the perfect pair of glasses, the kid does not. You were born with it, you have it, this is extra. Pigment is actually important in the pathway from the brain to the eye as the baby is developing in the mother's. People describe a discomfort, usually in the upper part of the abdomen. Okay. Very often it's related to meals, so meals seems to make it. Good candidates for orthokeratology are generally people who have a risk for increase. When we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are three components. Okay. They are, of course, What's regenerative medicine? Regenerative medicine is a rather new branch within the whole ecosystem. Mondays never come. Of course, they never come if you're not ready. Okay. If you are not ready to make a change, they don't come. And if you're not ready to make the right change, they will have never. a multitude of symptoms, including memory loss, language issues, thought process issues, behavioral So if you issues. have high blood pressure, make sure that you take your doctor's advices very seriously. Basically, there are three things that you need to do. One is control your diet. Number two, do some exercise. And number three, see your physician. But we need to emphasize that there are children who can be diagnosed with arthritis at very young ages. So majority of people between 30. Rheumatoid arthritis is a part of arthritis. Arthritis means inflammation of the joint, mean red, hot, swollen joint. Okay. Rheumatoid is one part of arthritis out of hundreds of arthritis. Okay. And rheumatoid especially is an autoimmune disease, which means the immune system attacking the body. هدفنا مش كثرة أقمار صناعية، لكن هو توصيل الكتاب المقدس لكل شبر في الأرض.
أهلا بحضراتكم مرة تانية في فقرتنا الأولى النهاردة اللي هنتكلم فيها على آخر تحديثات كوفيد 19 أو كورونا فيروس زي ما بنسميه. زي ما قلت لحضراتكم دايما بنحاول نجتهد إن احنا نجيب آخر الأخبار من أحدث المصادر العلمية الموثوق فيها، لأنه ده بيبقى مهم جدا اللي هي أمانة الرسالة. نقطة تانية مهمة زي ما بقول إنه بتجيلنا أسئلة كتيرة جدا وأنا مقدر حجم القلق اللي عند الناس، ولكن يعني قدر الإمكان بنحاول نرد على معظمها، وبعتذر مرة تانية للي احنا ما قدرناش نرد عليهم. بأكد كمان على نقطة إنه كل الصفحات اللي موجودة على الإنترنت اللي بتقول إنه في بروتوكول للعلاج ومش عارف إيه، كل حالة بتبقى ليها خصوصيتها، لأنه في حاجة اسمها pre-existing conditions، يعني أمراض بتبقى عند حد مش موجودة عند التاني، فبنتعامل معاها بشكل مختلف. في جزء ثابت في العلاج بنحاول ما نغيروش، ولكن برضو ده بيختلف. هدي مثال على ده، الانتي بايوتيك المشهور اللي كل الناس بتطلب تاخده اللي هو المعروف باسم الزيباك او الازيثرومايسين او الكلام ده كله، لو حد عنده مشكله في القلب، عشان كده بنعمل EKG بنتاكد ان مفيش مشكله قبل ما بنديه، وخصوصا مع مرضى الكوفيد. فمش كل الناس بينفع معاها كل حاجه، لازم كل مريض العلاج البروتوكول العام ممكن نديهوله، ولكن بنعمل شوية موديفيكيشن على حسب الحالات الموجودة. الحقيقة كوفيد 19 الفترة اللي فاتت حصل سيرج كبير جدا في الأرقام. كالمعتاد بنبتدي بالأرقام مع حضراتكم. شايفين وصلنا ل 62 مليون حالة و326 ألف، يعني 62 مليون حالة، وصلنا لعدد مهول جدا. العدد الوفيات 1,455,000. عايز أقول حاجة هنا مهمة جدا، إنه دايما في الأول ما ابتدينا الأرقام دي كان معدل الوفاة العالمي بيتجاوز 3.4 أو 3.5%، يعني تقريبا كل 200 حالة بيموت فيهم 7 حالات، وده كان رقم كبير جدا في الأول. دلوقتي بالأرقام اللي موجودة قدامنا دي، لو قسمنا عدد حالات الوفاة على عدد حالات الانفكشن على أساس نجيب حاجة اسمها الديث ريت أو معدل الوفيات، الحقيقة معدل الوفيات العالمي قل بشكل كبير جدا، وصلنا ل 2.3%. وافتكروا الرقم ده لأنه هنحتاجه بعد كده أثناء الحلقة. فمعدل الوفيات العالمي تقريبا 2.3%. لو بصينا على الكيرف أو الجرافس اللي هي بنشوف فيها معدلات الحدوث بتاع المرض بشكل عام، هنلاقي طبعا بأكد على السورسز لأنه دي مهمة جدا. معدلات حدوث الحالات بنجيبها من جامعة جون هوبكنز، وتحديدا هنبص في الولايات المتحدة هنا للكيرف. هنلاقي انه الكيرف برضو مازال في تصاعد كبير جدا جدا. مفيش قدرة ستيل على ان احنا لو نزلنا تحت شوية هنجيب الكيرف تحديدا في الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا كيرف زي ما شايفين قدام حضراتكم في تصاعد رهيب جدا. يمكن على لحد سبتمبر في قدرة شوية على السيطرة، بعد سبتمبر ابتدى الكيرف يطلع ومش عارفين نسيطر عليه بشكل كبير جدا. برضو الحقيقة بالنسبة للهند، والهند برضو شوية بدأت تعمل سيطرة على الكيرف، ولكن الهند بشكل عام وصلت ل10 مليون حالة. أنا آسف يمكن ما خدناش أرقام الدول في الكيرف الأولاني، ولكن الهند تقريبا almost وصلت ل10 مليون حالة. أوروبا بشكل عام يمكن من الدول اللي عندها مشكلة كبيرة جدا في السيطرة في أوروبا هي روسيا. روسيا الكيرف بتاع الحالات بتاعتها برضو طالع، الحقيقة مش عارفين يعملوا عليه أي سيطرة. نفس الفكرة بالنسبة لتركيا، الكيرف معدلات الكيرف عالية جدا. ألمانيا نفس الحكاية، يمكن الدولة اللي بعدهم ألمانيا معدلات عالية جدا جدا. معلش هرجع للأرقام الأولانية عشان بس أخد الأرقام في الولايات المتحدة الأمريكية تحديدا، لأنه الأرقام زادت بشكل كبير جدا. الأسبوع اللي فات اللي ما كناش مع حضراتكم فيه تقريبا وصلنا 13 مليون حالة ونص تقريبا. الهند زي ما أنا قلت لحضراتكم قرابة على 10 مليون، الحقيقة أرقام كبيرة جدا. البرازيل لسه ما زالت 6 مليون. وبأكد دايما على أنه لما بنشوف
طبعا مصر تراجعت في الترتيب، وصلت للمركز ال59 في الحالات. وزي ما بقول الأرقام ما أعتقدش أنه هي بالدقة المطلوبة. 114 ألف حالة فقط، 6000 حالة طبعا أو 6600 حالة وفاة. ما أعتقدش أنه الأرقام دقيقة. وزي ما شفنا فرقتين كورة فيهم بتاع 7-8 لعيبة كانوا مصابين. دول فرقتين كورة بس في مصر. ده الكلام ده للسيدة وزيرة الصحة. لو فرقتين كورة فيهم 8 مصابين، فدول من ضمن ال 200 اللي انت بتعمليهم كل يوم. فطبعا يعني بنرجو دقة الأرقام، عشان الناس زي ما بنقول لما بتشوف الأرقام الهزلية اللي حضرتك بتعمليها كل شوية، الناس بتفك وتقول انه مفيش فيروس وبتتخلى عن الإجراءات الاحترازية. وفي المقابل بنلاقي إجراءات إن إحنا نقفل تاني ونقلل عدد الموظفين تاني، وشوية أنباء عن إنه المدارس هتقف. فالموضوع مش ماشي مع بعضه. فده بيسبب نوع من عدم الثقة في البيانات اللي بتطلع، ودي أخطر حاجة ممكن تحصل. فتاني وبنأكد كل حلقة إنه دقة الأرقام مطلوبة. نيجي لحاجة مهمة جدا اسمها المورتاليتي ريت في العالم كله، ودي زي ما بقول برضو السورسز مهمة. جون هوبكنز واحدة من أكبر الجامعات العالمية. لكل الناس بس اللي بيكتبوا على الفيسبوك إنه الناس في أمريكا بتموت والطب في أمريكا خلاص بيحتضر، والكلام اللطيف اللي بنقعد نسمعه على وسائل التواصل الاجتماعي، الحقيقة مش كده خالص. بالرغم إن احنا عندنا عدد إصابات كتيرة جدا، ولكن نسبة الوفيات اللي قلت لحضراتكم تذكروه معايا من أول حلقة 2.3 معدل الوفيات العالمي. المكسيك أعلى نسبة وفيات عالمي 9.7%، رقم كبير جدا. هنلاقيه دايما في آخر الكيرف الرقم بتاعهم. بالنسبة لإيران برضو 5.1، كل دول أعلى من المعدلات العالمية بشكل كبير جدا. بريطانيا 3.6، وده برضو رقم كبير جدا. عشان بس أهدي الناس شوية اللي على الفيسبوك اللي يعني مبسوطة بشكل كبير جدا بالحصر. يعني الحقيقة الولايات المتحدة أقل من المعدل العالمي. احنا المعدل العالمي 2.3%. بأكد على الأرقام، احنا 2% معدل وفيات، وعلى مستوى العالم احنا مش الأعلى في معدل الوفيات. برضو عايز أقول إنه دي نقطة مهمة جدا. يمكن فهمنا المرض بشكل أفضل الفترة الأخيرة، ولكن الأرقام زي ما بنقول لحضراتكم قدامنا وما بتكدبش. عايز أقول برضو سؤال بيجي لنا، يعني عايز أقول مئات الأسئلة اللي بتيجي يوميا. امتى اروح المستشفى؟ والناس الحقيقه بتبعت لي انا درجه حرارتي ده، انا مش عارفه اتنفس ده، الكلام ده كله. الحقيقه انه موقع الCDC، وده موقع من المواقع المهمه جدا اللي دايما بنرجع لهم في حاجات كتيره، عندهم جايد لاينز مهمه، ودي لكل الساده المشاهدين اللي سامعيني. اذا حصل حاجه من ال5 حاجات دول، توجه فورا لاقرب مستشفى. إذا ابتدى يحصل زي ما شايفين أول عرض اللي هو الترابل بريذنج، أو إن أنت مش عارف تتنفس بشكل كويس، مش عارف تاخد نفسك بشكل كويس، في صعوبة في التنفس، من فضل حضرتك توجه لأقرب مستشفى. الحاجة التانية إنه في ألم في الصدر بشكل عام، أو حاسس بتقل في صدرك بشكل عام، أو الكلمة المشهورة اللي بنسمعها إنه حاسس إنه في حاجة واقفة على صدري مش قادر أتنفس بشكل كويس. ده برضو مهم إنه حضرتك تتوجه للمستشفى فورا. نيو كونفيوجن، بمعنى إنه حضرتك يعني حاسس إن أنت مش مجمع، الموضوع مش على بعضه، فبرضو تتوجه للمستشفى بشكل كبير جدا. بعدم القدرة ان انت تفضل صحي لفترات طويلة، عندك خمول بشكل كبير، حاسس انه الطاقة القدرة اليومية بتاعتك مش هي، برضو تتوجه للمستشفى بشكل عام. اذا حصل اي نوع من الزرقان في الشفتين او الوش او اللسان احيانا لو اتغير، ده مهم جدا. الناس هتقولي طب هنعرف ده كله منين وانت قاعد تقول صعوبة في التنفس؟ في حاجة مهمة جدا نقدر نستخدمها لكل الناس. اي واحد بيجيت تيستد بوزيتيف حتى لو ما عندوش اعراض، بننصحه ان هو يشتري حاجة اسمها بالس اوكسيمتر، او حاجة بتقيس نسبة الاكسجين في الدم. ملحوظة مهمة جدا، الساعات الجديدة سواء السامسونج او الابل الاثنين ما بيقيسوش المعدلات الاكسجين بشكل صح،
بنشوفها كتير جدا. عدد من المرضى بيجي لنا سواء العيادات او المستشفى ويقول ان معدل الاكسجين بتاعي واطي ويبقى سليم ما فيهوش اي حاجه، والساعه بتقول كذا، ولكن على البالس اوكسيمتر بيبقى او البالس اوكس زي ما بنسميه بيطلع عادي جدا. ده الجهاز اللي قدام حضراتكم، وبنقول انه السيف ليفل بتاع الاكسجين للناس العاديه من 95 ل 100%. الرقم اللي قدام حضراتكم ده 92 بنسمح بيه لو في بعض الازمات الصدريه او مشاكل في التنفس اللي هو السي او بي دي وما الى ذلك. لمرضى الكوفيد لحد 92 ان اب بيبقى معقول، ما بتضطرش حضرتك تروح المستشفى. لو الرقم 92 اللي ظهر ده نزل عن كده باي حال من الاحوال، وخصوصا اذا بدانا نوصل 88 90 الكلام ده كله، نبتدي نروح المستشفى على طول. اتمنى ان ده يكون اجابه عامه للسؤال المشهور جدا اللي بيجي لنا، انا بقيت بوزيتيف وامتى عايز اعرف امتى اروح المستشفى. دول الخمس حالات اللي بتروح فيهم المستشفى، وده الجهاز اللي يا ريت كلنا نشتريه، ومتوفر جدا زي ما حضراتكم شايفين على امازون، على اي باي، اي ويب سايت الكتروني. للناس اللي عايشه في الولايات المتحده الامريكيه، كندا، الحاجات دي كلها، كل الفارماسيز الكبيره سي في اس، والجرين، الكلام ده كله في الاجهزه دي تقدر تشتريها. الاجهزه دي متوفره بسعر يعني معقول على امازون زي ما احنا شايفين، من $16 يمكن لحد 25 30 دولار. بتجيب البلس او النبض ونسبه الاكسجين، حضراتكم تقدروا تشتروها في اي وقت. ده السؤال المشهور جدا بتاع امتى اروح المستشفى بشكل عام. طيب، من الاخبار برضو السعيده جدا زي ما انا قلت واول ما ابتدينا الرحله دي مع بعض في شهر مارس، انه بشكل عام في حاجتين مهمين عايزين نقف قدامهم، الادويه واللقاحات. على مدار الادويه اللي توافق عليه لحد دلوقتي الريميدي سيفير، والدواء الجديد اللي توافق عليه من حوالي 4-5 ايام فقط، الدواء اللي اتكلمنا عليه مع حضراتكم في حلقه برضو من الحلقات اللي فاتت، تقدروا ترجعوا لها على اليوتيوب، اللي هو الانتي بودي كوكتيل او المونوكلونال انتي بودي كوكتيل اللي اخده الرئيس الامريكي دونالد ترامب. واخيرا اخده هنشوف الكلمه دي كتير على الانترنت الفتره الجايه، EUA او Emergency Use Authorization، اللي هو بتاع شركه ريجنرون، والشركه دي موجوده هنا في كاليفورنيا في سان دييغو. اتكلمت بشكل شخصي مع ناس جوه الشركه دي، واكدوا انه الدواء جايب نتائج مهمه جدا، ولكن حاجات مهمه نعرفها عشان برضو في اسئله كتير بتجيلنا قوي على الدواء الجديد في اخر 4-5 ايام من بعد ما توافق عليه. الدواء ده بكميات محدودة جدا. الدواء ده نوعين من الانتي بوديز بشكل عام، نوع اسمه كاسريفاماب، والنوع الثاني اسمه امديفاماب. الاثنين دول نوعين من الانتي بوديز او الاجسام المضادة بنحقنهم للبيشنت، وعلى فكرة كل نوع منهم بنحقن 1200 ملي جرام من كل نوع، يعني 2400 الاثنين على بعض. وهي فكرة الأجسام المضادة اللي بتكافح الفيروس بشكل عام. بتشتغل ازاي؟ بشكل مبسط عشان ما يبقاش فيه تعقيد. حضراتكم كلكم عارفين الكورونا فيروس والشوكة بتاع البروتين اللي بتبقى السبايكس اللي بتبقى جوه الكورة وبيطلع منها سبايكس كده، دي بتشتغل على التقليل السبايكس، او يعني بتبقى اجسام مضاده للانفكشن اللي بتحصل عن طريق السبايكس دي. بتتحد بالريسبتورز بشكل بنسميه نون كومبيتيتيف او بشكل غير تنافسي مع السبايكس بتاع الانتي بوديز بتاع الكورونا فيروس، وبتقلل الاعراض بشكل كبير. السؤال المهم والاشهر واللي بيجي لنا من بيشنتس كتيره، مين الناس اللي تاخد الادويه دي او المونوكلونال انتي بوديز دي او بتاع شركه ريجنرون اللي اخده الرئيس الامريكي دونالد ترامب؟ على فكره الرئيس الامريكي لما اخده ما كانش فيه تصريح، هو عمل كونسنت، يعني اخده على مسؤوليته الشخصيه بشكل كبير جدا، لانه الدواء ما كانش متوافق عليه في الوقت ده. الدواء زي ما انا قلت جايب نتيجه كويسه، ولكن يبقى السؤال الاشهر، مين اللي يقدر ياخد الدواء ده؟ الحقيقه طبقا تقدروا تدخلوا على الويب سايت بتاع الشركه نفسها، اللي يقدر ياخد الويب سايت ده اللي يقدر ياخد الدواء ده هم الاطفال من سن 12 سنه فيما فوق، ولكن وزنهم يبقى فوق ل 40 كيلو جرام. دي نقطه مهمه جدا جدا في الموضوع. يعني 12 سنه فيما فوق يقدر ياخد الكوكتيل ده، بس وزنه يبقى فوق ل 40 كيلو جرام.
الحاجة التانية المهمة بعد كده أي حد يقدر ياخده طالما فوق 12 سنة وزنه أكتر من ال 40 كيلو جرام في البالغين. طيب أنهي حالات من الكوفيد 19 اللي تاخده؟ لأنه للأسف إن احنا لقينا في المستشفيات إنه ادوا لبعض البيشنتس اللي في حالات متأخرة شوية طبقا لتصريحات الشركة وطبقا للكلينيكال ترايلز اللي اتعملت. البيشنتس اللي بتاخد الكوكتيل ده هو البيشنتس اللي في حالة بسيطة إلى متوسطة. لما بنقول بسيطة إلى متوسطة يعني ممكن يبقى فيه أي أعراض اللي هي mild to moderate COVID-19. متشكر جدا طبعا لفريق الإعداد لأنه هم دول المايلد لمودريت COVID-19 هم اللي بياخدوه. كمان نقطة مهمة جدا إنه زي ما بقول أي حد احتاج أكسجين أو دخل ICU، أي حد احتاج أي نوع من الأكسجين ده ما عادش moderate anymore، فما بنديهوش في الحالات دي لأنه مش effective بشكل كبير. زي ما شفتوا حضراتكم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أخده كان في صحة جيدة، كان عنده بعض الأعراض البسيطة يمكن حرارة تكسير جسم، الكلام ده كله بيدخل في نطاق الأعراض المتوسطة. طالما ما احتاجتش أكسجين يبقى أنت بره نطاق الأعراض المتوسطة دي بشكل كبير. عايز أقول كمان برضو للناس اللي قاعدت تقول يعني ندي زي ما بنقول كل واحد حقه. الإدارة الأمريكية الحالية بقيادة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عملت اللي ما عملوش أي حد قبل كده في تاريخ الطب، بأنه الفاكسينز تطلع بالسرعة دي. ما حصلتش قبل كده، ما شفناهاش ولا في الميرز ولا في السارس ولا في كل الاوت بريكس الفيرال اوت بريكس اللي حصلت قبل كده. ولكن مش بس اخترعوا اللقاح ولكن كمان مش هم اللي اخترعوا ولكن عملوا دعم كبير جدا. الدواء اللي قدام حضراتكم بتاع الانتي بوديز اللي من شركة ريجنيرون كمان تم دعمه من ال HHS اللي هم الديبارتمنت اوف هيلث اند هيومن سيرفيسز، وده الموقع الرسمي بتاع وزارة الصحة الفيدرالية الأمريكية. وقالوا إن هم دعموا الدواء ده بشكل كبير جدا. على فكرة الناس دي دعمت أول 300 ألف جرعة، خدت دعم كامل من وزارة الصحة الأمريكية. الشركة دي قالت إنه على آخر يناير 21 هيبقى توزع اوريدي 300 ألف جرعة من الدواء ده. في آخر يناير 21 يعني كمان شهرين هيبقى اوريدي وزعوا 300 ألف جرعة اللي جالهم الدعم من وزارة الصحة الأمريكية. على آخر 2021 هيبقى في اوريدي ملايين من الجرعات اللي هتتوزع من الدواء ده، وهيحاولوا بشكل كبير جدا إنه يعملوه بشكل مجاني. عايز أكد بس على نقطتين مهمين جدا. قاعدين كل شوية تشوفوا كلمة ال EUA أو ال Emergency Use Authorization أو اللي احنا بنسميه الموافقة في حالات الأزمة أو الإمرجنسي يعني. الحقيقة ده نوع من الموافقات بيطلع من ال FDA، ده موقع ال FDA الرسمي اللي قدام حضراتكم، وبيشرحوا للناس يمكن محدثين الموقع ده امبارح يمكن 11/27 امبارح محدثين ايه هي الامرجنسي يوز اوثرايزيشن عشان الناس برضو ما تتخيلش ان كل الادويه اللي ناقشناها سواء الراميديسيفير او الريجينيرون او الفاكسينز دي حاجات نهائيه. لا، كل الحاجات دي واخده حاجه اسمها emergency use authorization، يعني موافقه في حالات الامرجنسي او الحالات الطارئه عشان نستخدمها. ليه؟ لانه بعض الكلينيكال ترايلز لقت انه في promising يعني potential في الحاجات دي ان هي تساعد العلاج بشكل كبير. اللي هيحصل انه الموافقه النهائيه الحاجات دي لما بتنزل السوق وتتجرب على الناس سواء الفاكسينز، لانه هي اوريدي جربت على زي ما هنشوف الفاكسينز فوق ال 44,000 متطوع. لما تنزل بقى بشكل عام بيحصل حاجه اسمها بوست ماركتنج سيرفيلانس، يعني بيبتدي بقى يبان اكتر لو في اي حاجات يعني هتظهر اعراض جانبيه او الكلام ده ما كانتش حاصله في الكلينيكال ترايلز. يوجوالي ده مش كتير قوي، ولكن بيتعمل ده وما بتاخدش الموافقه النهائيه غير بعد 2 سنين من نزولها الاسواق. وعلى فكره عشان بس قبل ما حد يقول ان هم هينزلوا يجربوا في الناس والكلام ده بيحصل كمان في كل الادويه العاديه، انه بيحصل حاجه اسمها بوست ماركتنج سيرفيلانس. وياما ادويه نزلت السوق وبعد كده انه عن طريق الاطباء تم انه حصل ريبورتنج لسايد افكتس والادويه دي اتسحبت من السوق. بناء عليه الامرجنسي يوز اوثرايزيشن اللي اتاخد لدواء زي الريميديسيفير، وده يعني قلنا انه في
مشاكل كبيره جدا، ونشكر ربنا انه يعني مع حضراتكم هنا قلت انه الريميدي سيفير مش هيكمل بشكل كبير لانه احنا مش شايفين عليه نتائج كبيره قوي. منظمة الصحة العالمية أو ال WHO رفضت اعتماد الريميدي سيفير، وده كان خبر مهم جدا. رفضت اعتماد الريميدي سيفير كعلاج لكوفيد 19، خبر يعني بالبنط العريض قدام حضراتكم. لأنه قالوا إنه according للستاديز اللي اتعملت كل اللي عملوا الريميدي سيفير دواء بيتاخد في الحقن في الوريد، بيتاخد حسب البروتوكول، في بروتوكول 5 أيام وبروتوكول 10 أيام. كل اللي عمله انه قلل قعاد البيشنتس في المستشفى من 15 يوم ل 11 يوم. ده كل اللي عمله الريميدي سيفير. ما شفناش عليه نتائج يعني جبارة او علاج بشكل كبير جدا زي ما هتشوفوا حضراتكم. ده اللي قالته ال WHO. مش معنى انه دواء قلل البيشنت ستي في المستشفى من 15 يوم ل 11 يوم ان احنا نعتمده كعلاج. وفي خلاف كبير جدا بين ال FDA اللي ادته emergency use authorization ومنظمة الصحة العالمية اللي مش عايزة تعتمده كدواء وتديله موافقات نهائية. هسمع حضراتكم فيديو قلناه مع حضراتكم لمدة دقيقة، وبعدين نرجع نكمل ال3 فاكسينز بسرعة قبل ما نبتدي فقرتنا الثانية عن مشاكل النوم. زي ما بقول كانوا جاهزين، ولكن ما زلنا بنقول انه السياسة بتتدخل بشكل كبير انه ما يطلعش 27 أكتوبر، ولكن التطعيم ده هيبقى جميل ولطيف بعد 4 أسابيع من دلوقتي، على أساس إنه ما يطلعش في وقت إدارة الرئيس ترامب. زي ما بقول الميجرمنتس اللي أخدناها ال3 اللي اتكلمنا عليهم، الكمامة وعزل المخالطين لو في أي حالة، والنقطة الثالثة تطعيم الإنفلونزا، ما فيهمش اللوك داون. اللوك داون مش هو الحل. عملنا لوك داون قبل كده والأرقام فضلت تزيد. عايز اقول كمان انه اللوك داون ده اتجاه موجود بس دلوقتي وقت الانتخابات عشان نضرب الاقتصاد في وقت الرئيس ترامب، ولكن اللوك داون ده بعد كده هيبقى كخة ومش حلو لو جه بايدن، على اساس ان الاقتصاد يفضل منتعش. وهي دي قذارة اللعبة السياسية اللي بتتلعب دلوقتي من بايدن وعصابته بشكل كبير جدا. فكرة ان احنا اللوك داون يبقى حلو امتى ومش حلو امتى. وكمان مش بس كده، اللوك داون بيبقى بالمزاج، ولكن كمان التطعيم بنتدخل فيه عشان يبقى بالمزاج. السوشيال ميديا بتقفل كل الحسابات اللي بتقول عكس كده، وأشهرهم المتحدثة باسم البيت الأبيض اللي حسابها اتقفل على تويتر لمجرد إن هي انتقدت بعض الأوضاع الحالية. هنتكلم الكلام ده كله بالتفاصيل وبالمستندات، وإيه الميديكيشنز اللي توافق عليها زي الريمدي سيفير. ولما بعض الناس طلعت قالت الريمدي سيفير مش effective enough، اتقلبت عربياتهم، وفي ناس قررت بعض المنظمات ان هي تختلهم لمجرد ان قالوا الريمدي سيفير مش شغال. وهنتكلم ايه علاقة الموافقات اللي حصلت على الريمدي سيفير مع الحملات السياسية الموجودة. كل ده هيبقى معانا حلقة كاملة بالتفصيل المرة الجاية، هنتكلم فيها على أسرار كتيرة جدا. زي ما قلنا لحضراتكم يمكن الكلام ده من 4-5 أسابيع فاتوا ان الريميدي سيفير يعني الناس قالت انه شغال وزي الفل. الحقيقه ما شفناش عليه النتائج الكبيره، وزي ما انا قلت فعلا لمجرد انه بعض الدكاتره الكبار طلعوا قالوا انه احنا مش شايفين ان هو شغال، فعلا قلبوا بيهم العربيه. وفي مشاكل كبيره جدا حصلت لكل اللي بيحاول يعني يفتح بقه في الموضوع ده. فهنحاول برضو نقوله بكل التفاصيل في الحلقه اللي بنعملها كامله للكوفيد 19. طيب بالنسبه لل3 تطعيمات سريعا عشان نبتدي الفقره الجايه. اوكسفورد طلعت علينا في تاريخ 23 نوفمبر او 23/11 من 4-5 ايام. قالت هي احنا عملنا التطعيم اللي كان واقف في امريكا بشكل كبير، وبعدين رجعوا كملوا الترايلز بتاعته. وزي ما انا قلت الستايل بتاع الفاكسين هو الستايل القديم، ان احنا بنضعف الفيروس ونركبه على فيروس تاني اسمه ادينو فيروس ونحقنه في الجسم. طلعوا قالوا ان احنا عملنا لقاح شغال بنسبة 70%، ويمكن الخبر موجود معانا انه استرازينيكا وكوفيد، استرازينيكا واكسفورد طلعوا لقاح شغال بنسبة 70%. اتقال لهم ال 70% دي جت ازاي بشكل كبير جدا. الحقيقة
لما استرازينيكا واكسفورد طلعوا اللقاح ده، الحقيقه الترايلز بتاعتهم كانت سيئه جدا. اولا اعلنوا لنا ان الترايلز على 4 مجموعات، ولما جم يطلعوا النتائج طلعوا نتائج مجموعتين بس. الحقيقه حتى المجموعتين اللي طلعوهم مجموعه منها ابتدت في انجلترا، ودي ابتدت في شهر مايو اللي فات، ومجموعه البرازيل ابتدت في شهر يوليو، فالاثنين ما ابتدوش مع بعض. الحاجه الثانيه كمان المهمه جدا انه قالوا انه الناس اللي خدت نص جرعه نتيجه التطعيم 90%، والناس اللي اخدوا جرعه كامله نتيجه التطعيم 62%. فقلنا نلعب مع بعض ونخلطهم مع بعض ونطلعها 70%، نمشيها 70%. يعني اهو يلحق اي حاجه في التنسيق زي ما بنقول. الحقيقه الكلام يعني سيء جدا جدا ومن أسوأ التجارب اللي اتعملت. وانا هنا يعني حابب بس يعني اسلم على كل اصحابنا اللي بعتوا لنا من اوروبا وانجلترا، وتحديدا اصدقائنا الاطباء اللي بيتابعونا اللي قالوا ان احنا متحيزين بس للقاحات الشركات الامريكيه. الحقيقه ده مش حاصل. اوكسفورد واحد من التطعيمات اللي الكلينيكال ترايلز بتاعته مهزله زي ما انا قلت. بداوا ب4 مجموعات، عملوا ريبورتنج لمجموعتين. المجموعتين اللي ما ابتدوش في نفس التوقيت، واحده في انجلترا وواحده في البرازيل، ما خدوش نفس الجرعات حتى من التطعيم. النتائج نفسها it doesn't make sense لما انت تاخد نص جرعة تحميك 90%، ولما تاخد جرعة كاملة تحميك بنسبة 62%، فيبقى الافريج 70%. حتى الجرعتين اللي اتعملوا بحاجة اسمها كنترول جروب، جزء ادوله محلول ملح وجزء ادوله التهاب السحائي المننجايتس، وده بيضرب اي تجربه بشكل عام. يمكن على الويب سايتس العالميه كلها ابتدوا يسالوا اوكسفورد، ويمكن ده برضو معانا انه استرازينيكا ابتدت تدافع عن فكره الدوزنج ايرور، لانه مش كلهم اخذوا نفس الدوزنج للفاكسين. الحقيقه واحده من أسوأ الترايلز هنجيبها لحضراتكم بالتفصيل الحلقه الجايه. اعتقد انه اوكسفورد مش هيكمل بشكل كبير لانه عليه اسئله بشكل كبير جدا جدا جدا. الحاجة المهمة كمان معانا انه فايزر خلاص تقريبا نازل السوق الاسبوع الجاي او اللي بعده. زي ما انا قلت احنا كفرونت لاينرز، وده الموقع الرسمي لشركة فايزر، نجاح التطعيم قارب على 95%. تطعيم ناجح بشكل كبير جدا. التكنيك بتاعه الmRNA تكنيك رائع جدا جدا جدا. زي ما انا قلت ان هم قالوا نسبه نجاح ال 95%. هنجيب لحضراتكم كلينيكال ترايلز برضو في الحلقه المفصله ازاي تمت وازاي وصلوا للنتائج دي. كمان الخبر الكويس انه يونايتد ايرلاينز امبارح بس من ساعات اعلنت ان هي هتنقل تطعيم فايزر بشكل كبير جدا. وخلاص ابتدوا ينقلوا التطعيمات في الثلاجات الكبيرة لأنه بيحتاج درجات تبريد عالية، ودي المشكلة الوحيدة هي مشكلة النقل، ولكن تم حلها. يونايتد ايرلاينز تكفلت بالمواضيع. أول ما هياخدوا الامرجنسي يوز اوثرايزيشن من الاف دي اي هيبتدي التطعيم بالأسبوع الجاي للفرونت لاينرز بشكل كبير جدا. آخر تطعيم معانا اللي هو تطعيم موديرنا، برضو نسبة نجاح عالية جدا تجاوزت ال 95% أو يعني 94.5%. كلينيكال ترايلز محترمة. هنجيب لحضراتكم الويب سايت الرسمي ازاي النتائج دي حصلت وازاي الجروبس دي تمت، وكاتبين خطوة بخطوة في الويب سايت الرسمي بتاعهم. والكلينيكال ترايلز تمت ازاي، مين اللي خدها. الحقيقة تطعيمين رائعين بدون أي تحيز. فايزر وموديرنا هم أفضل التطعيمات اللي موجودة في السوق دلوقتي. أوكسفورد ما أعتقدش أنه هيبقى جيد بشكل كبير جدا. الفقرة الثانية اللي هنتكلم فيها على مشاكل النوم. هنطلع بس فاصل صغير مع حضراتكم ونرجع نكمل مشاكل النوم. هيبقى ضيفي دكتور أنيل شارما، هنتكلم فيه عن كل مشاكل النوم. ابعتوا لنا كل أسئلتكم، جهزوها، يا إما تكلمونا على الأرقام اللي ظاهرة قدام حضراتكم على الشاشة من جوه الولايات المتحدة أو خارجها، أو تبعتوا لنا على الفيسبوك وهناخد أسئلتكم ونناقشها معاه عن كل مشاكل النوم. ناخد فاصل نرجع نكمل مع حضراتكم.
فقرتنا الثانية هنتكلم فيها عن مشكلة تقريبا تلت سكان العالم بيشتكوا منها. لو احنا 7 مليار وشوية يبقى 2.5 مليار وشوية بيشتكوا من المشكلة دي. تلت عدد سكان العالم بيعاني من مشاكل في النوم والأرق والكلام ده كله. زي ما بقول مشاكل النوم مش بس الأرق، مشاكل كتيرة جدا هنناقشها مع ضيفي النهاردة. It would be my pleasure and honor to welcome for the first time in White Coat Dr. Aneel Sharma. Welcome Dr. Sharma to White Coat. Hello? Hello? Okay. Welcome, Dr. Sharma, to White Coat. First time in White Coat. Thanks, Dr. Ed. It's a pleasure and honor. It's a pleasure and honor having you for the first time in White Coat to discuss all the sleep errors. As I mentioned in my intro, 1/3 of the whole entire world population suffer from sleep disorders somehow. That's true. Sleep disorders are very common and often misdiagnosed. So let's talk about sleep today. Okay. In the beginning, let me make the best use of your presence with us today. And I would like to ask you how people can maintain their sanity and mental health during COVID-19 and the lockdown before we start about sleep. Sure. So I think there are several steps they can take. First and foremost, get the right information, because there is so much misinformation out there. So number one thing, to have the right information, process it correctly, get it from multiple reliable sources. I usually go to CDC website, WHO website, and other media. There's so much misinformation on social media. I'm not saying it's all bad, but you have to get the right information, filter, take one thing at a time, because flood of information may cause some anxiety, worries, and even panic. So it's important that get your information, get it the right source, and then usual common sense. Fighting this illness can be we can fight with this illness if we have right information, we follow all the right measures, like simple measures like masking, social distancing, and frequent hand washing. الحقيقة سؤالي الأولاني لدكتور شارما كان عن إزاي الناس تقدر يعني تكيب اب مع اللي حاصل ده. قال انه ياخد الانفورميشن من الويب سايت الرسمي بتاع كل حاجه. زي ما احنا بنتكلم دايما انه الويب سايتس او المواقع تبقى الموثوق بيها، المواقع الرسميه لكل حاجه. نتبع العادات الصحيه السليمه، كمان ناخد معلومه بمعلومه، كمان نستخدم حاجه اسمها الكومن سنس، الفلتر بتاعنا في فلتره الحاجات اللي ما لهاش معنى قوي وما لهاش مصادر موثوق بيها ما نستخدمهاش. So, Dr. Sharma, since we're talking about sleep and sleep disorders today, in the beginning, I would like to ask you, what is sleep and why sleep is important for children and adults? Sure. So we all know about sleep. It's the first thing we are sleeping since birth. But at the same time, we don't know much about sleep. Like in general condition, it's basically a periodic, reversible condition where all living beings go into this state where they have no wakefulness, temporary loss of consciousness from their surroundings. But good thing is, it's reversible, so people get back to wakefulness after a certain number of hours. Why it's important for adults and children to sleep in general? It's so important because when we sleep, it heals us. It heals our brain, it heals our body, it repairs our immune system. So it's very important to get 8 hours sleep, at least. Of course, kids require much more than that. Like first year of life, they require up to 12 to 18 hours of sleep.
Okay. And then as they age, like 1 to 3 years of age, they require less, about 12 to 15 hours. 3 to 5 years, about 11 to 13 hours. And as they grow adolescent, only 9 to 10 hours. And when they become adult, like 7 to 8 hours sleep is important. Okay. For a student who's taken their test, why sleep is important for those category of people specifically? As you said, for students, if they are taking examination, sleep is so important, even more important than people in general public, because you are more sharp when you slept all night. You are performing better. Your academic performance goes better. When I was in med school, there were people, my co-students, who would study all night long and go take the test. But most of the academically advanced students, they slept all night long. They woke up, they took the test, and they did pretty good on the test. Okay. So memory consolidation maybe is like one of the most important parts we're looking for. As I said, it heals body and brain, so our immune system, our muscle growth, it improves our memory, academic performance, and most of all, it reduces your stress level. Okay. When you sleep good, you are less stressful. And when you are less stressful, you can think sharp. Okay. Let me translate very quick. الحقيقة زي ما قال دكتور شرما سؤالي الأولاني ليه إيه هو النوم بشكل عام، فقال هي حالة بيدخل فيها الجسم. جسمنا يعني معمول البروجرام بتاعه في الطريقة دي عشان يتم راحة الجسم بشكل كبير جدا. كمان نقطة تانية مهمة جدا إنه بيبقى في جزء من شوية إنه زي ما بنقول باللغة الدارجة بنفصل يعني، وده بيبقى مهم جدا لصحة الجسم وصحة المخ كمان. زي ما أنا قلت في المقدمة، واحد من أهم العلامات لصحتك النفسية هو النوم. زي ما هو قال كمان إنه يعني very common problem، زي ما اتناقشنا تلت سكان العالم تقريبا بيعاني من مشاكل في النوم بشكل كبير. سألته كمان ليه النوم مهم بشكل عام، قال بيبقى مفيد إنه بيعمل حالة من الهيلينج، إنه بيساعد إنه الجسم كله يعني يرجع زي ما بنسميه، زي ما بنعمل أي إعادة تشغيل لأي جهاز بشكل عام. بيساعد كمان زي ما بنقول فكرة يعني جهاز المناعة بتاعك بشكل كبير جدا، وبيساعد الذاكرة. وسألته ليه التلامذة مهم جدا يناموا قبل الامتحان، لأنه زي ما هو قال إنه في تلامذة بتقعد طول الليل تذاكر، ده ما بيساعدش فكرة الذاكرة بتاعتهم واسترجاع المعلومة بشكل سليم. فمهم جدا للتلاميذ بشكل عام إنه يناموا قبل، خصوصا الناس اللي بتاخد الامتحانات. وبشكل عام بيقلل الستريس ليفل أو بيقلل الشدة اللي الواحد فيها طول اليوم، وده بيبقى مهم جدا زي ما هو قال في عملية الهيلينج. سألته كمان على ساعات النوم، ودي مهمة جدا لكل الآباء والأمهات إن هم يعرفوها، لكل الناس بشكل عام، إنه ساعات النوم بتعتمد بشكل كبير جدا على العمر. فالعمر بيتحكم في عدد ساعات النوم اللي الواحد بينامها. معانا يمكن سلايد 6 مهمة جدا، انه الاطفال حديثي الولادة بيناموا لحد 18 ساعة، زي ما هو قال من 12 ل 18 ساعة بيبقى كويس جدا. الأطفال اللي من سن شهر ل 12 شهر من 14 ل 18 ساعة في اليوم. الأطفال اللي هم من سنة ل 3 سنين بيناموا لحد 15 ساعة. يمكن الأكبر شوية من 5 ل 12 بيناموا من 9 ل 11 ساعة. إحنا ككبار بنحتاج من 7 ل 8 ساعات نوم كويسين عشان نقدر يعني نمشي فيهم بشكل كويس. يمكن الحوامل يمكن بيناموا 2-3 زيادة، من 8 فيما فوق كويس جدا للسيدات الحوامل. والنوم بيقل تدريجي بالسن، كل ما هو فوق 55 سنة هنتكلم في ده بيفقدوا جزء من ساعات النوم، يمكن بيوصلوا لحد 5 ساعات في اليوم، وده بيبقى طبيعي. بزيادة السن بتقل عدد ساعات النوم. So Dr. Sharma, sleep has stages. So what are those like stages of sleep cycle in general? Sure. So there are sleep cycles, like 4 to 6 cycles
during 8 hours of sleep, and each cycle has about 4 to 5 stages of sleep. So there are two distinct nomenclature. One is called NREM and second one is REM sleep. So NREM is non-rapid eye movement and REM is rapid eye movement sleep. Okay. So what happens in stage 1 sleep, which is NREM sleep, occurs when we fall asleep. Very short, like 5 minutes or so, when we fall asleep right away. Second, stage 2 is also NREM sleep, which is beginning of true sleep. We sleep little deeper in this. And stage 3 and 4 NREM sleep is the one when we get the deepest level of sleep. We spend about 10 to 20 hours, 10 to 20% of sleep time during that stage. And then REM sleep is about 20% of our sleep time. That's the stage when we have vivid dreams. It usually starts happening within 90 minutes of sleep. And then, before we wake up, usually we have REM sleep. So as I said, 4 to 6 cycles of these 4 to 5 stages of sleep. I have a question for you. Does it get affected, the sleep cycle, does it get affected by age? Yes, definitely. As we age, we get less amount of REM sleep. Our sleep gets, people have more insomnia. They are spending, the chances of insomnia goes above 50% in people who are 65 years or older. Okay. So it's normal to sleep less as we age. That's true. Okay. I have another question. Since sleep disorders is a disease, so what are every disease has a predisposing factors very much. So what are the predisposing factors for sleep disorders? So it's hereditary or genetic. For primary insomnia, where we don't know what is the cause of insomnia. And then we have some other medical conditions, psychiatric conditions like depression, anxiety, PTSD, schizophrenia, etc. So there are two different types of insomnia: primary, where we don't have any identified cause of insomnia; secondary, where there could be a medical condition, there could be a psychiatric condition, as I briefly mentioned. Okay. هي برضو بالنسبة للسؤالين اللي أنا سألتهم لدكتور شارما. السؤال الأولاني، هل النوم ده ليه مراحل؟ فقال النوم هي عبارة عن سايكل، زي يعني مراحل أو دايرة بتتوصل ببعضها، ليها 4 مراحل. المرحلة الأولى، الثانية، وبعدين الثالثة والرابعة، وبعدين حاجة اسمها نرجع تاني للريم سليب. زي ما بنقول في حاجة اسمها REM sleep اللي هو Rapid Eye Movement اللي هو بتبقى حركة العين فيه سريعة، والنون رابيد اي موفمنت اللي هو بتبقى حركة العين بطيئة، وكل ده بيحصل أثناء النوم. الحقيقة أثناء حركة العين البطيئة اللي هي بنسميها النون ريم سليب أو NREM بيبقى متقسمة 4 مراحل. مرحلة أولى، تانية، وثالثة، والرابعة بيبقوا مع بعض، وبعدين مرحلة الريم سليب بشكل عام بتبقى الجزء الثاني من الليل بشكل كبير جدا، اللي هو بنبتدي يعني نبقى أقل، يعني إن احنا أقل في النوم من الشكل العام. زي ما قلنا الناس اللي بتبقى 65 سنة فيما فوق، قال إنه 50% منهم بيحصل لهم مشاكل خاصة بالأرق، ودي بتبقى نورمال لأنه بيفقدوا جزء من النوم العميق اللي المرحلة الثالثة والرابعة بشكل عام. زي ما سألته، مشاكل النوم كنوع من الأمراض الموجودة بتبقى ليها عوامل بتساعد إنه هي تزيد في بعض الناس عن البعض الآخر. قال لي إنه جزء منها بيبقى جينيتك، يعني فيها عامل وراثي، وجزء تاني بيبقى بسبب أسباب مرضية، يا إما نفسية يا إما عضوية. الأسباب المرضية النفسية زي الاكتئاب، زي الانكزايتي اللي هو القلق العام. بالنسبة للأسباب العضوية، لو حصل مشاكل في التنفس بشكل عام، لو حصل مشاكل في الغدة الدرقية، كل ده بيأثر على النوم بشكل كبير جدا، وما بيساعدش الناس إنها تنام بالشكل الصحيح. So Dr. Sharma, when we say sleep disorders, people think we're just talking about insomnia at this point. But
what are sleep disorders? What are different kind of sleep disorders? You're correct. Insomnia is not the only sleep disorder. We have different types of sleep disorders, starting from insomnia, which is the most common sleep disorder. Then we have hypersomnia. People are sleeping longer or more. Parasomnia with abnormal movements, etc. Then we have sleep-related breathing disorder like sleep apnea, and then finally circadian rhythm sleep disorder. Okay, so if we started with the insomnia, since you said it's the most common one, what's insomnia? So insomnia, in general terms, inability to sleep. Okay. There are three different types of insomnia. One is initial insomnia. That means difficulty falling asleep. Second is middle insomnia. You fall asleep, but then you wake up at the middle of night and difficulty to go back to sleep. And finally, it's terminal insomnia. That means you are getting up early from the bed from your usual sleep time. Okay. برضو الحقيقة من الحاجات المهمة جدا، قلت له لما بنتكلم على مشاكل النوم بشكل عام، الناس بتتخيل ان احنا هنتكلم على الارق بس، ولكن زي ما قلنا لحضراتكم في البداية في 5 مشاكل عامة اثناء النوم، او بنقسم مشاكل النوم ل5 انواع. النوع الاولاني اللي هو الانسomnia، اللي هو الارق العام، انه الناس يعني ما بتنامش. الحاجة الثانية اللي هو الهايبرسomnia، الناس بتنام بشكل كبير جدا وده بعض الناس. الحاجة الثالثة اللي هي الباراسomnia، ودي الحاجات الناس اللي هي بتمشي اثناء النوم، الحاجات التبول اللا إرادي في الأطفال أثناء النوم، الأحلام المزعجة اللي بتقوم الأطفال في نص الليل بشكل كبير جدا، دي كلها بنسميها الباراسomnia أو النوع الثالث. النوع الرابع بنسميه مشاكل التنفس أثناء النوم، أشهرهم هو السليب أبنيا. النوع الخامس هو مشاكل الساعة البيولوجية، وده نوع مشهور جدا من أنواع مشاكل النوم. دي هنناقشها كلها، يمكن مش كلها في حلقة النهاردة، ولكن هنحاول نعملها على حلقتين عشان نناقش كل المشاكل الخاصة بالنوم. سألته سنس انه يعني انت قلت انه الانسomnia او الارق العام هو اشهر انواع مشاكل النوم، ايه هو الانسomnia او الارق؟ وده المشكلة اللي بتعاني منها ناس كتيرة جدا، وربنا يعلم عندنا يمكن اقدر اقول مئات الاسئلة على فكرة الانسomnia. قال لي ان الانسomnia او الارق العام بنقسمه ل3 مراحل. مرحلة من الناس بتبقى مش عارفة اصلا تنام. المرحلة الثانية ان الناس بتنام وبعدين بعد 2-3 تقوم في نص الليل وتفضل صاحية، وده جزء من الناس. والمرحلة الثالثة المهمة جدا انه الناس زي ما بنقول تنام بس تصحى يعني مش حاسة انها ارتاحت، ودي جزء برضو مهم جدا من الناس. So back to insomnia, and you told us there's 3 different kind of insomnias. What are the main causes or reasons for insomnia in general? So, as I said, primary insomnia, we don't know the reason. Secondary insomnia could be because of any medical condition. There are other reasons too, like mood disturbances. Excuse me. Any daytime sleepiness or tension headaches, etc. Okay. But in general, primary insomnia, we don't know the cause. Secondary insomnia could be medical condition or psychiatric conditions. Okay. Since we talked about the main reasons for insomnia, what are the treatment? Since it's very common, as you mentioned, and you said 65% and older, 65 years and older, 50% of them are insomniac. What are the main lines of treatment? So usually when I see somebody with insomnia, I start with non-pharmacological treatment. Okay. Always, So telling them to regularize their sleep cycle, set up a scheduled time to bed, set up a time to wake up. Then I always talk about good sleep hygiene, like setting up this time, as I said, even if it's a weekend or weekday, you should have a schedule what time you go to sleep and what time you wake up. Okay. You only go to bed when you're sleepy. If you're not sleepy, don't go to bed. You can spend some time in other room, only associate your bedroom and your bed with sleep. If you cannot sleep, get up and try again.
bed is only made for sleep. Do not watch TV in bed. I tell my patients suffering from insomnia, if you have TV in bedroom, move it. Okay. Take it to a different room, but keep your bedroom and bed for sleep only. Do not do schoolwork, writing checks, or any office work in bed, because then you will associate your bed with activities. Okay. Also, don't even use your phone, because phones emit so much light. It kind of fools your brain in thinking that it's a daytime. Okay. And of course, going to social media can be very activating. One thing leads to another. You are looking at one newspaper or a story, then social media. So put your phone aside when you go to bed. Other parts of good sleep hygiene is eating right, not go to bed hungry because it's uncomfortable. Don't eat a heavy, hearty meal because that may keep you awake. Exercise, but exercise about 4 hours before your bedtime. Okay. What about caffeine drinkers, alcohol drinkers? Some people say taking a bath about an hour or two before sleep helps. Warm milk, it has tryptophan. I personally myself drink warm milk, put some small amount of turmeric in it before going to sleep. Then we have to avoid certain things, mainly caffeine. Okay. And we think of caffeine, we think of coffee, but we don't realize caffeine is in a lot of other things like colas, sodas, even chocolates have caffeine. So be cognizant of what thing may have caffeine. So avoid caffeine at least after lunchtime. Okay. If you drink coffee, try to drink your last cup of coffee at noon or 1 p.m. No coffee after that. May drink some tea, which is without caffeine. It's okay. You also avoid alcohol. There's a misconception about nightcap, like if we get a drink at night, it'll help us sleep. Mm-hmm. Of course, it induces sleep, but it's very short acting. Alcohol is a worst enemy of sleep. Okay. So avoid alcohol. If somebody drinks alcohol, limit amount, and last drink should be about 4 to 6 hours before your bedtime. Okay. الحقيقة معلومات مهمة جدا قالها دكتور شرما. زي ما احنا قلنا بشكل عام أسباب الأرق زي ما احنا قلنا قسمناها إلى أسباب عضوية ونفسية، وفي جزء من الأرق ما بنعرفش هو أسبابه إيه، بس ممكن يكون وراثي أو اللي هو بنسميه البرايمري انسومنيا، مش عارفين بالظبط إيه الأسباب اللي بتحصل. ولكن سألته كمان عن العلاج، وده اللي ناس كتيرة يعني بعت تسأل عليه إيه أفضل طرق العلاج. فزي ما هو قال إن احنا علاج الأرق بشكل عام إن احنا نبتدي بالعلاج غير الدوائي او اللي بنسميه حاجه اسمها السليب هايجين او العادات الصحيه للنوم، اللي كل الناس والساده المشاهدين دلوقتي سامعيننا المفروض يتبعوها بشكل كبير جدا. رقم 1، ما تروحش للسرير غير لما انت تكون فعلا عايز تنام. الحاجة التانية تروح للسرير كل يوم او تنام كل يوم في نفس التوقيت وتصحى في نفس التوقيت، لانه ده بيساعد الساعة البيولوجية في جسمنا انها تتظبط بشكل كبير جدا. الحاجة التانية انه احنا لو دخلنا السرير وما نمناش نقوم، لانه عايزين نبعت او نعمل يعني ندي لمخنا اشارات انه السرير للنوم فقط. فلو ما نمتش ابتدي قوم وما تفضلش نايم، اعمل اي حاجة وارجع تاني حاول تنام، لانه ده مهم جدا. الناس اللي غاوية النص ساعة بتاع الظهر والكلام ده كله، حاول ما تاخدش اي يعني نص ساعة نوم اللي هي بنسميها الناب بشكل عام، لانه ده ما بيساعدش. الحاجة برضو الضرورية جدا الناس اللي غاوية تعمل اكسرسايز قبل النوم، وبالذات للشباب بشكل عام، انه حاول تتجنب ان انت مثلا تروح الجيم تحاول ترجع تنام، حاول تعمل ده 4 ساعات قبل النوم. برضو من الحاجات المهمة جدا
زي ما هو قال انه ما ناكلش اكله تقيله جدا ونحاول ندخل ننام، لانه ده هيبقى صعب جدا. في بعض الحاجات اللي بتساعد على النوم، وتحديدا الحاجات اللي فيها ماده التريبتوفان عاليه، وده زي اللبن بشكل عام، وخصوصا اللبن الدافي. زي ما هو قال انه شخصيا حتى بيفضل شرب اللبن الدافي مع ماده اسمها التيميريك اللي هي انتي انفلاماتوري، ودي بتبقى بتساعد بشكل كبير جدا. الناس اللي غاويه تشرب قهوه كتير او سجاير كتير، لانه ده ما بيساعدش النوم، لانه دي بتبقى منبهات للمخ، فبرضه ده ما بيساعدش ان الواحد يشرب منبهات زي القهوه والسجاير ويحاول يدخل ينام. الحقيقه انه مش هينام. الناس برضه اللي بتشرب بعض المشروبات الكحوليه ظنا انها بتساعد في النوم، الحقيقه ده ما بيحصلش على اللونج ران، لانه بتسبب نوع كبير جدا من الارق وما بتساعدش. فكل ده حاجات لازم نتبعها بشكل عام، ان احنا حاجة اسمها العادات الصحية للنوم قبل ما نتكلم على الأدوية اللي هنتكلم عليها دلوقتي. So, Dr. Sharma, before we go to the pharmacological part, and thank you so much for all those advices in the non-pharmacological part, I have a lot of questions for you here on our social media. A lot of them are asking about fibromyalgia and insomnia. So what's your main advice for those people? So again, you have to treat your fibromyalgia, but at the same time, fibromyalgia may affect how we think, it may increase our anxiety, it may increase our depression as well. So you have to treat the underlying condition. I usually use antidepressants which are not activating. I avoid bupropion and go more to medications like mirtazapine or Remeron, which is more sedating. Try to avoid benzodiazepines, and cognitive behavioral therapy is effective for depression, anxiety, and even some fibromyalgia patients. Okay. My question specifically, because I have a lot of rheumatoid arthritis cases, so in general, pain and sleep. Yes, so as I said, pain affects your sleep. It may cause initial and middle insomnia. People who have so much pain, they have difficulty going to sleep. I tell them to do stretching exercises, get physical therapy, get the appropriate management of pain. There are some antidepressants which work for pain also, like Cymbalta or duloxetine, it's the same name of the medication, which may help with pain and depression, anxiety. Okay. So you said we start with the non-pharmacological part, then going to the pharmacological part. What medication can help, and what are the expected side effects for different classes of medications? So as a psychiatrist, we usually choose antidepressants to induce sleep, medications like trazodone, or called Deseril. It's a very old medication, but it works at the smaller doses. For depression, the dose of trazodone is usually higher, but for insomnia, we use smaller doses like 50 to 100 milligrams at bedtime. I always tell my patients that it may cause some orthostasis, some lightheadedness or dizziness, and a very rare side effect of priapism, but it does work very good. Okay. Patients who are 65 and older and have coexistent depression, anxiety with insomnia, my to-go medication is mirtazapine or Remeron, R-E-M-E-R-O-N, usually 7.5 to 15 milligrams at bedtime. If they are healthy, I may choose a benzodiazepine, but only for short period of time, controlled, making sure that people do not have history of addiction. And there are a couple of medications which are FDA approved for insomnia, like Ambien or Zolpidem, which is a non-benzodiazepine. So it's less addicting, but it does have other side effects. Then we go to benzodiazepine class like Halcion, lorazepam, diazepam. Problem with benzodiazepines are
طيب لو لحد ما يرجع معانا دكتور شرما تاني، زي ما هو كان بيقول انه بشكل عام بنحاول نجرب الحاجات اللي هي ما فيهاش دواء. سألته على يعني كمية أسئلة جاية لي غير طبيعية على تحديدا مرض الفايبروميالجيا والنوم، لأنه كتير من مرضى الفايبروميالجيا بيعانوا من فكرة عدم النوم بشكل كبير جدا. وكل الأبحاث، وكنا عملنا حلقة عن الفايبروميالجيا برضو تقدروا ترجعوا حضراتكم ليها، لكل الناس اللي بعتها تسأل عن الفايبروميالجيا تحديدا مع النوم. ولكن إجابة بشكل عام، الفايبروميالجيا بيشنتس بيعانوا من مشاكل في النوم. زي ما قال دكتور شارما انه في بعض انواع العلاجات اللي بتستخدم في الفايبروميالجيا اللي بتساعد النوم بشكل كبير. وزي ما انا قلت كل الابحاث تقريبا لقت انه مرضى الفايبروميالجيا اللي بيناموا كويس الفايبروميالجيا بتاعتهم بتتحسن بشكل كبير جدا. زي ما هو قال انه بعض الادويه زي السمبالتا او الدولوكسيتين بيساعد بشكل كبير جدا. في بعض الادويه تانية زي الافكسر فينفلكسامين، الحاجات دي كلها بتساعد مرضى الفايبروميالجيا. ودي على فكره عشان بس الناس بتوع الفايبروميالجيا ما يتخضوش، دي ادويه اساسا مضاده للاكتئاب، ولكنها بتساعد في النوم وبتساعد كمان في الالم بشكل كبير جدا. بتقلل الالم اللي موجود في العضلات واللي بيبقى موجود بشكل منتشر كبير جدا في الجسم بشكل عام. فده ممكن يساعد الناس اللي بعتلي على الروماتويد والنوم. قال انه السيطره على الألم بتساعد مع النوم بشكل كبير جدا. So back to Dr. Sharma. I think we discussed trazodone, mirtazapine, and you were talking about benzodiazepine class in general. Just to let our people know, when we say benzodiazepine, we're talking about Valium, we're talking about Xanax, like all this class of medication. So there are a few medications which are FDA approved, and benzodiazepines may include Halcion, diazepam, lorazepam, which is Ativan, Klonopin, or clonazepam. These medications do work, but if I am prescribing these medications, it's only for short amount of time. Okay. Because benzodiazepines are highly addicting medication. They can be very dangerous if used with alcohol or other addicting substance like opiates. It's very difficult to take somebody off of benzodiazepine if they get addicted to it. Withdrawals may cause even seizures. So these medications do work, but have to be used very, very carefully. Okay. You were talking about Ambien too. Does it have any kind of side effects, or it's safer to use? So Ambien is safer, but it doesn't mean that it doesn't have any side effects. Most common side effect is, lightheadedness, dizziness, people who are sleeping longer on this medication. There are some cases of sleepwalking on these medications as well. So these are the main side effects. Okay. Dr. Sharma, thank you so much for your presence today. It was very, very informative. With a promise from you that we'll have part 2 because we still have a lot to talk about sleep disorders. Thank you so much. We hope you had a blessed Thanksgiving and holiday season. Thanks. Honored for your invitation, and we'll be in contact soon. Sure. Thank you so much, Dr. Sharma. الحقيقة اللي كان بيقوله دكتور شارما، لأنه وقتنا بيجري وعايز أخد بعض الأسئلة اللي جت تحديدا من من السادة المشاهدين. وتاني بعتذر، أسئلة كتيرة جدا وهحاول أرد عليها سؤال بسؤال. أنا آسف، سؤال إجابة لكل سؤال. ولكن دكتور شارما بشكل عام كان بيقول إنه في أدوية كتيرة جدا بتستخدم في موضوع الأرق، بعضها متوافق عليه من ال FDA. وده على سبيل المثال ترازودون مستخدم بشكل كبير جدا، له بعض الآثار الجانبية. هنناقش كل ده معاه في الجزء الثاني، الأدوية المستخدمة في الأرق وآثارها الجانبية بتبقى عاملة إزاي. ولكن قال الترازودون ممكن بيستخدم بدوزس قليلة زي 50 مللي جرام في البداية، وبينفع بشكل كبير جدا الناس الأكبر سنا، على أساس كمان إنه لو عندهم كمان فقدان في الشهية ممكن نستخدم دواء اسمه مرتازبين أو راميرون، وده بنستخدمه من 7.5 مللي جرام ل 15 مللي جرام في البداية.
بعض الأدوية اللي بتستخدم اللي بنسميها المنومات بشكل عام، اللي كلاس كبير بنسميه بنزودايزابين كلاس، وده اللي فيه منه أنواع كتيرة قوي، أشهرهم على الإطلاق الزانكس والأتيفان والكلونابين والفاليوم. كل دي حاجات مشهورة جدا في أدوية المنومات. قال إنه دي آخر حاجة بيحاول يلجأ لها، لأنه على المدى البعيد بتسبب نوع من التعود وبتسبب نوع من الارق، لانه بتحتاج تعلي الادويه دي، زائد ان الادويه دي ما بنديهاش في كبار السن على الاطلاق، لانه بتزود فكره ان هم ممكن يقعوا، لانه الاتزان بتاثر على الاتزان بشكل كبير جدا. زي ما انا قلت هنعمل حلقه او جزء تاني نتكلم فيه على كل ادويه الارق وباقي مشاكل النوم. الحقيقه برضو عشان بعض الاسئله سريعا اللي جات لنا، بحاجة سؤال من ميري بتسأل على البرونكو فاكسين، بيغني عن مصل الانفلونزا؟ لا، ده دواء، ومصل الانفلونزا ده قصة تانية. لو حضرتك رجعتي لحلقة واحدة من حلقاتنا على اليوتيوب، اتكلمنا على الانفلونزا، مصل الانفلونزا، ومين اللي ممكن ياخده مين اللي ممكن ما ياخدوش. ولكن بشكل عام يا ميري احنا دلوقتي بنتكلم على المصل الرباعي مش الثلاثي. اي مصل انفلونزا رباعي لو موجود في مصر تاخديه. المصل الثلاثي ده قديم شوية. سؤال تاني من مدام عفاف بتسأل ايه التطعيم الآمن اللي ممكن ياخده كبار السن؟ أأمن تطعيم لو حضرتك بتكلمي على كوفيد 19 في وجهة نظري هيبقى واحد من اتنين، يا إما فايزر وده أقرب واحد هينزل. وعلى فكرة الانديكيشنز بتاع فايزر ان هم هيدوه للفرونت لاينرز في الاول، وبعدين هيدوه لكبار السن، فدول اول فئتين هياخدوا بتاع فايزر او بتاع موديرنا. برضو الاثنين عاملين نسبة نجاح عالية جدا، زي ما انا قلت تقترب من 95%. اسئلة الفايبروميالجيا، لانه اسئلة كتيرة جايه لنا على الفايبروميالجيا، اما حضراتكم ترجعوا لحلقة الفايبروميالجيا على اليوتيوب، او زي ما قلنا نستخدم حاجات تساعد على الألم. السمبالتا واحد منهم، او الديلوكسيتين افكسر واحد منهم. في كمان دواء مشهور قوي سيفيلا بيستخدم مع الفايبروميالجيا وبيساعد على تقليل الألم بشكل كبير جدا. جالنا برضو تحديدا من أستاذ مجدي سؤال على السليب أبنيا تحديدا. سليب أبنيا هنناقشها بشكل كبير جدا الجزء الثاني من حلقة مشاكل النوم، لأنه السليب أبنيا مهمة جدا، يعني واحدة من المشاكل المهمة جدا وبتسبب مشاكل في النوم. بس زي ما حضرتك كاتب إنه حضرتك ما بتستخدمش الجهاز عشان السادة المشاهدين يبقوا عارفين اللي هو السي باب، وده مهم جدا أستاذ مجدي إن حضرتك تستخدم السي باب، لأنه ده هو أهم علاج للسليب أبنيا، وهنناقش ده بالتفصيل. أنا عارف إنه أحيانا بيبقى مزعج جدا فكرة إن الواحد ينام زي حاجة، يعني هنوري لحضراتكم شكل السي باب، ولكن دلوقتي بنستبدلهم يعني خرطومين صغيرين بيدخلوا في المخ، ودي كل فكرتها ان احنا نوصل اكسجين بشكل، ده الجهاز السي باب، وده طبعا بيبقى مزعج جدا، وبنستبدله بفكره الخرطومين صغيرين داخلين في المناخير بدل الشكل المزعج اللي شايفينه حضراتكم ده. برضو ميرفت بعتة بتسأل أهمية فيتامين إي لكوفيد 19 وجرعة فيتامين سي ودي. هي برضو عملنا حلقة أو مش يعني جزء مفصل عن الجرعات بتاعة فيتامين سي ودي، هحطها النهاردة على الويب سايت بتاعنا. سؤال برضو تاني، بتسأل هل الزرتك بيبقى يعني عامل مشكلة مع كوفيد؟ الحقيقة زرتك ما تمش إثبات إنه بيعمل مشكلة مع كوفيد. زرتك طبعا دواء حساسية، أحسن فيتامين بيعالج الأرق. الحقيقة مهم إنه يبقى فيه فيتامين بالانس بشكل عام، مفيش فيتامينات معينة بتساعد الأرق، ولكن اللي احنا عارفينه حاجتين، إن مادة التريبتوفان والسيروتونين بشكل عام لو فيهم بالانس بيساعدوا بشكل كبير. التريبتوفان أشهر مادة موجود فيها التريبتوفان هو اللبن السخن، زي ما قال دكتور شرمه بيساعد بشكل كبير جدا. أنا آسف الأسئلة كتير جدا، زي ما أنا قلت بعد الحلقة
هخصص وقت ان انا اتواصل مع حضراتكم ونجاوب كل الاسئله دي. هنعمل جزء تاني لحلقه مشاكل النوم، لانه في زي ما انا قلت مش بس الارق، مشاكل كتيره جدا بتحصل مع النوم هنناقشها كلها، وخصوصا طلبات كتيره جدا جايه لنا على التبول لا ارادي في الاطفال او التبول اثناء النوم، فده برضو هنناقشها بشكل كبير جدا الفتره الجايه. زي ما انا قلت لحضراتكم افضل برضو عشان ده جاي اسئله كتير جدا، افضل تطعيمين فايزر اللي نازل يمكن الاسبوع الجاي، وموديرنا هيبتدي على شهر 1. بشكر حضراتكم شكر جزيل جدا. بتمنى ان احنا دايما نكون بنقدم لكم المعلومات من مصادرها، وزي ما انا قلت جزء علينا، الجزء اللي عليكم انه نعمل شير ولايك للفيديوز ونوصل المعلومات الصحيحه لاكبر عدد من الناس. زي ما قال دكتور شرمه اللي كان ضيفي النهارده، واحده من الحاجات المهمه جدا ان احنا ناخد المعلومات من مصادرها الموثقه، لانه ده بيساعد بشكل كبير جدا. باكد في الاخر كوفيد موجود وبيزيد، الكمامه، التباعد الاجتماعي، غسيل الايدين، وستي سيف طول الوقت لحد ما ربنا يسهل والفاكسينز تنزل وتعمل افكت. مستنيين 60 ل 70% من الناس نطعمهم. بشكر حضراتكم على التفاعل وعلى السبورت، ونشوفكم على خير وحلقه جديده من وايت كوت السبت الجاي.